حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. وحشتوني قوي قوي من الفيديو اللي فات. طبعا بقى يوم الروتين كده وايه يوم النشاط. اول ما صحينا من النوم كده شغلنا القرآن على الشاشة ودخلنا كده على البلكونة نلم حبة الغسيل دول، نصلي على النبي كده، واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لما نلم حبة الغسيل بقى ونشوف اللي ورانا كده ونبطل كسل. طبعا النهارده الخميس فما ينفعش ان نسيب البيت يبقى اصلا ورانا في اي حاجه. كنت نشرة دورة غسيل كده من بالليل، فقلت المها كده عشان خاطر كنت عايزه امسح البلكونه وكده، مش هينفع ان انا مثلا اسيب الحاجه منشوره وامسح عليها البلكونه، هتنزل ميه على الغسيل وكده كده اصلا الغسيل نشف. هو يعني يدوب اول ما بيطلع عليه الشمس خلاص على كده بينشف يعني. قلت بقى كان العيال بيستحموا وكده، فقلت برضه اطلع لهم هدوم كده من اللي انا بلمها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كنت غاسله بقى الحافظه اللي هي والمشايه بتاعتها شبه بعض دي واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لميت كده بقى الغسيل على طول، وهلم بقى الحافظات برضو كمان عشان خاطر نمسح الشقه ونشوف اللي ورانا ونمسحها ونفرشهم بقى. صلى على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. طبعا ديت المشيه اللي هي بتاعه المطبخ برضو كنت غسليها، وهي المشيه اللي بقول لكم عليها برضو كنت غسلاها، هي والحافظه الكبيره بتاعتها. لم بقى الحاجه كلها كده، ما سيبش حاجه في البلكونه، وكمان الحافظه التانية اهي. عشان الدنيا تبقى يعني متنضفه وكده. طبعا دي بقى اللي هي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، ديت اللي هي الدفايه اللي بنفرشها ناكل عليها وكده. كنا بقى طبعا واكلين بالليل وبتاع، فقلت حطيناها كده في الارض، ولما طبعا طلعت البلكونه فرشتها كده، بيبقى فيها مثلا فضلات اكل حاجه الهوا بينزلها. وفي الاخر اصلا بالليل حطيتها في الغساله، كنت حاطه حته المطبخ والكلام دوت فحطيتهم معاها. والتانية كانت نظيفة، بس تلاتها نصين كده عشان تكون بعيد عن الماسورة بتاعة المية، لما اكب مية في البلكونة وكده مش تتبهدل. هنا طبعا الالعاب بتاعة العيال هي ما عادتش العاب اصلا، هي عادت عبارة عن روبابيكيا. حتى الطبق اللي انا كنت بلم لهم فيه اللعب كسروه خلوه حاجة لا تسر عدو ولا حبيب. سرحان في بقى اللي وراها حاجة كده، وراها البلكونة شايفاها متطربة ومتبهدلة، تقوم كده تكب فيها جرد المية كده واديله بالمقشة تخلي الدنيا زي الفل كده. لان اول حاجة ببدأها هي البلكونة، لانها بتدخل العفور وكده على الشقة نفسها، فاول حاجة ابتديت بيها هي البلكونة. السيد بقى كان بيستحمى كده كان بيلبس. لا ريحتك وحشة اسكتي، لا انت عايزة 24 ساعة عندك في الحمام. هو ده بقى السيد اللي عايز يدنه 24 ساعة في الحمام. وهي الزونة كمان كده استحمى ولبس. يا الزونة ده يحب اي حبة زبالة، اي حبة تراب، اي حاجة يعك فيهم. حبة الزبالة اللي طلعوا اصلا من البلكونة مش كتير، بس طبعا طول ما البلكونة متبهدلة وكده بحس ان انا مودي مش حلو يعني. قفلت كده بقى البلكونة ودخلت يزن، ونسيت اصلا ان الكاميرا لسه مفتوحة.
فدخلت يزن كده، ودخلت بقى ايه اجيب جردل الميه، واجيب المساحه، واجيب الشرشوب، يبقى حاجتي جنبي علشان خاطر ايه لما عاوز حاجه مش لازم ادخل الحمام وارجع وكده. واديني جيت حطيت بقى في الجردل ده حبه ميه بكلور كده باريال بحبه فينيك، واديله ادي بقى ندي بس ايه البلكونه كده خبطتين كده بالمقشه، عشان خاطر لو في اي حاجه في الوزره دي تنزل على طول، مش بالمقشه كده والميه والكلام ده. وفي الزوايا بقى اللي هي بتاعه البلكونه وكده تنزل على طول. واروح بقى ايه جايبه سايباها وطلع اشوف يزن عشان عمال يعيط، كان موخم بقى استحمى، بتلاقيه بقى ايه خلاص عايز ينام. بس يا مام بس هتتكهرب. طب بقولك بس شيل رجل، ربنا يهديك. هسيبها بقى تصفي نفسها كده في الماسوره، والواد ايه قتل نفسه من العيط بره، فقلت ايه اسيب الدنيا دي كده واطلع ايه ابص عليه كده. رجعت بقى كانت الميه ايه يعني نوعا ما نصها كده اتصفى، فهجيب بقى المساحه كده واسحب الميه كلها، وطبعا بمساعده الاستاذ سيد. بمناسبة بقى واحدة بتقولي هو في حد لسه بيسمي سيد؟ ده سيد الناس دوت، وسيد الكل، وسيد اللي ما عندهاش سيد ما عندهاش حد. السيد ده حتة السكرة بتاعتي، الحنية كلها والأدب كله والعسل كله، ربنا يحميه يا رب. واحدة بايخة واحدة بايخة. المهم بقى جيت ايه السيد ده بالمناسبة ان هو اسم حماية، وفي نفس الوقت عمي، يعني عمي اخو بابايا كان يعني متوفي اصلا، فهو كان غالي عليا اصلا موت. فانا لما قالوا تسمي السيد قلت يعني ما اسمي السيد، ده سيد الناس كلها. اعملوا لايكات اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة، اسمعوا كلام السيد بقى، عشان كل مرة بقول لكم ومش بتعملوا. كل مرة بيقول لكم مش بتعملوا. ما تزعلوش السيد بقى، واعملوا له لايك واشتركوا في القناة واكتبوا له كومنت حلو، وهو هيشوف الكومنتات بقى ويشوف مين اللي بيحبه ومين مش بيحبه. ماشي كده بقى. خلصت البلكونة ورصيت الحاجة اللي كانت محطوطة بقى على السور وكده. حط بقى الشرشوبة دي كده تنشف على السور براحتها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. دخلنا بقى على اوضه الاطفال كده، خلصنا بقى المكالمه اللي كانت جايه لنا، فقلنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ندخل كده بقى على الاوضه بتاعه الاطفال كده، بقى لنا فتره كده سايبينها، وبعدين الجو بقى ايه بدا ان هو يكون طراوه شويه مش حر. كل مره مثلا اقول الجو هيبقى حلو وكده ونرجع ننام فوق الاوضه تاني وبتاع، وهو يومها ومش نكمل اليوم اصلا نايمين على السرير ونطلع ننام في الصاله تاني. لا الجو كان صعب اليومين اللي فاتوا دول، كان صعب وكده. فالحمد لله هو بدأ ايه يطر شويه، فقلت اغير الملايات كده وامسك الاوضه كده ايه اظبطها كده تظبيطه حلوه. كده كده اصلا كنت بعملها حتى واحنا مش نايمين فيها، بس برضو ايه قلت اغير الملايات وانفض الشباك كده ولمع الدنيا وايه، علشان خاطر برضو احس ان احنا ننام على نظافه يعني. وطبعا احنا اصلا كده كده روتين الخميس بقى لازم يكون الشقه كلها ايه مية مية مره واحده كده. طبعا ببقى طول الاسبوع بعمل اوضه واوضه وكده والكلام دوت، بس قلت لا النهارده ما بديهاش، هعمل الشقه كلها مره واحده. طبعا هنزل لكم نصها النهارده ونصها بقى ايه بكره، علشان خاطر الفيديو ما يبقاش كبير عليكم. بس انا عملت الشقه كلها في يوم واحد، يعني ما حبيتش عارفين دوت يوم بقى ايه من ايام اللي هو بيقولوا عليها ايه، ايام ما انت كنت بقى ايه لسه بصحتك كده لسه متجوزه، كنت بقى ايه يوم الخميس دوت
كنت بعمل الشقه كلها مره واحده. ليه؟ لان طبعا انا كنت اول ما اتجوزت كنت عايشه مع حماتي، يعني ايه ليه شقتي هي الشقه دي، بس كنت باكل واشرب عند مع حماتي وكده. فما كنت بصحى من النوم. طبعا كان جوزي ايامها بقى ايه بينزل على شغله مش بدري قوي زي اليومين دول، كان بينزل على شغله مثلا الساعه 9 الساعه 10 كده. فكنت ايه هو ينزل وانا على الظهر كده انزل اروح عليهم، لان هي مش قاعده في نفس البيت اللي انا قاعده فيه يعني. فكنت طبعا ايه بخلص بقى اللي ورايا من بالليل الكلام دوت على قد ان انا لما اصحى مثلا معاه كنت اجهز له مثلا فطار ويشرب قهوه بتاعه، وبعدين اروح لا صوتي مش مظبوط خالص اليومين دول، شكلي داخله على دور برد. المهم بقى ايه انشر غسيل، الم غسيل الكلام ده، ابقى حاطه مثلا لو في غسيل احط الذره من بالليل قبل ما انام، ولما اصحى انشرها. كنت ماشيه حياتي على كده، يعني ان انا ايه اقوم بس يا دوب اعدل الشقه وكده والم الغسيل انشر الغسيل كده. المهم بقى كنت يوم الخميس طبعا بروح عند بيت اهلي يعني عند ماما وكده، فكنت ببقى مش شايله هم حاجه بقى، ببقى رايحه عارفه نفسي ان انا مش هعمل حاجه وكده. فكنت بصحى من النوم برضو كنت متعوده ان انا اصحى بقى ايه، كنت لسه بقى عروسه جدا مش متعوده على البيت والكلام ده. فكنت بصحى يا دوب جوزي ينزل خلاص كده ما بعرفش انام تاني، طول ما عايش حد في البيت ما بعرفش انام. فكنت بقى ايه اقوم اروق الشقه كلها مره واحده كده، اغير الملايات بتاعه الشقه كلها. كنت عامله يوم الخميس دوت كده، لان طبعا يوم الجمعه بيبقى احنا يعني حماتي عودتني على كده بصراحه، ان يوم الجمعه الولاد بيبقوا قاعدين، يعني جوزي بيبقى قاعد من شغله سيلفي كده، مع اني لي في الاتنين مش متجوزين، هو جوزي بس اللي متجوز. فايه برضو قاعدين، فاحنا متعودين ان يوم الجمعه ما بنكركبش ما بنروقش ما بنعملش، هو زي ما انا بعمل كده دلوقتي. هو يوم الجمعه دوت على قد ان انا بعمل الاكل وبنقعد وخلاص، يوم الجمعه ده بالنسبه لنا يعني ايه زيه زي العيد بالظبط. شاطر، اكتب اللي وراه يعني الصفحه اللي وراه. فبعدين بقى اتعودت على كده. يبقى يوم السبت بقى عند حماتي، يوم السبت بقى بتنكت النكته اللي انا بعملها دي. فربنا المستعان بقى اتعودت على كده وخلاص. الدنيا ايه بقت ماشيه معايا على كده، لو ما عملتش كده بحس ان انا في حاجه ناقصاني، في حاجه مش طبيعيه. تحتها نقطة جواها نقطة وتحتها نقطة تانية. لا مش جواها نقطه، هي المس عاملاها دي بالغلط، هي تحتها نقطه بس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. فطبعا اتعودنا على كده، فايه خلاص بقى انت اتعودتي على حاجه مش بتقدري ان انت تغيريها يعني. طبعا بقى انتوا شايفين انا بعمل ايه، غيرت يا لو الستاند، شوفوا الستاند كان واقف على حيله صل يا دوبي دخلت بس اروق اوضه الركن، يا لهوي على اللي حصل فيه. الستاند اتكسر، دي تاني مره ستاند يتكسر يعتبر في مده قليله. بصراحه مش عارفه اعمل ايه. كده بقى لمعت الدولاب ولمعت الفريزر ولمعت التسريحه وغيرت الملايات. نمسح بقى الارض كده نلمعها تلميعه حلوه. كنت شايله اصلا الحافظه اللي انا كنت فرشاها كنت فرشاها هنا يعني، انتوا كنتوا شايفينها على الصوره وهي بتتغسل، يعني كانت مغسوله ومنصوره. لا هفرش بقى واحده غيرها. يعني ايه حاجه برضو يعني ايه يعني كتغيير، يعني افرش الحافظه دي بما ان الاوضه ابيض في رصاصي كده، فابدا ان انا ايه افرش ديت هتبقى برضو ايه حلوه يعني في الاوضه. نظبطها بس عشان هي ايه يعني عريضة على الأوضة شوية، على الحتة اللي هي اللي باينة في الأوضة وكده، فنظبطها كده وخلاص. وكده الأوضة بقت زي الفل، وما خدتش الشقة كلها والله ما خدتش معانا وقت ولا حاجة، بس ايه يعني هو بس وجود الأطفال معاكي، مش عايزة ان انت
يعني ايه تيجي على نفسك ان هو معاكي طفل ومعاكي وتروقي شقه والكلام ده. بس كنت ايه بقى اجازه ننام، ده انه نايم الحمد لله لحد ما قربها يعني كنت خلصت الاوضه دي والله ما صلى على النبي واوضه الركنه، وراح صاحي قلت بس خلاص صحيت خلاص. اسيبكم بقى في رعايه الله، وكده بقت الاوضه زي الفل اهي، واسيبكم في رعايه الله ومع السلامه ولا اله الا الله. واسيبكم واستنى منكم كومنت حلو بقى للسيد ولايك وحاجات حلوه كده. يلا باي باي. ازاي تخلص ازازه المعطر.